اللهم اجعلني طيب القلب صبورا على تعب الحياة، كريما مبسوط اليد. اللهم إنك حسبي ووكيلي وقوتي وضعفي. اللهم إنك أنت جابر كسري وأنت من يطيب جرحي. يا رب لا تجعل حاجتي أو راحتي ولا سعادتي بيد أحد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. كل سنة وانتم طيبين. النهاردة بقى عايزاكم تعملوا لي لايكات كتير قوي، لان الفيديو ده تعبنا فيه جدا واتزحلقنا كلنا، اتزحلقنا الحمد لله. النهاردة الفيديو يوم الزحلقة غير ان الشقة غرقت واتبهدلنا كلنا، يعني يوم البهدلة العالمي. بس بصوا بقى، عشان انا مش متعودة ان انا اغسل السجاجيد في الشقة ودايما بغسلها في المدخل، فالمرات دي بقى كلهم قالوا لي لا يا ماما عايزين نغسلها في الشقة بالمرة عشان نمسح الشقة. فطبعا بصوا انا ندمت، بس يلا بقى الحمد لله حصل خير. بص المية وصلت لحد المطبخ واتبهدلنا كلنا. بصوا هتشوفوا معايا في الفيديو. هنا انا جبت اول سجادة وابتديت بقى كده ايه ابلها، حطيت لها طبعا رابسو اوكسي او اي نوع من الرابسو، بتحطي معاه يعني كلوريكس الوان. تمام. والمساحه دي زي ما انتم شايفين هي دي اللي هتنضف لي السجاده، هتخليها زي الفل. ازاي بقى انا عملت ايه؟ شلت الجلده فقط لا غير، الجلده اللي بتمسح الايه، اللي بتشد اللي بنشد بيها الميه، هي دي اللي انا شلتها وايه، وابتديت بقى امسح بالمساحه نفسها. وحصلت كارثه بقى كبيره جدا وانا بمسح، هتشوفوها دلوقتي وانا بمسح، لان بجد الفيديو ده حصل فيه مفاجآت كتير جدا جدا وصدمات، صدمات يعني. بصوا يعني من العيار التقيل حاجات كده ما كنتش متوقعاها، وقفت لي حالي. بس الحمد لله كملت بقى على كده ومسكت السجادة، وفضلت بقى انضف انا شوية وندى شوية بنتي، ومعايا كمان فريدة. فريدة طبعا ايه معايا في كل حاجة، اي حاجة بعملها لازم تبقى عايزة تعمل معايا هي كمان. ربنا يخليهم لي يا رب، ما تحرمش منهم. المهم بقى مسكت بقى ايه السجاجيد، سجادة سجادة كده، وفضلت امرش فيها بالمساحة الاختراع دي. بجد اختراع، جربوها والله العظيم بجد هتتفاجئوا زي كده. لان انا كنت يعني مش مقتنعة قوي، انا بحب دايما اغسل السجاجيد بالفرشة، اللي هي اللي بالعصاية ديت، اللي هي الطويلة زي المساحة، او امرشها كده بايديا بالفرشة. تمام. الا كده ما كنتش احس ان هي ايه نطفت معايا. المهم يعني لما عملتها بصراحة بالمساحة كده من غير الجلدة، انا شفت الفيديو دوت على اليوتيوب، عجبني جدا، قلت اجرب. لو نجح يبقى كده فعلا المساحة دي بعد كده نعتمدها في كل حاجة، مش بس المسيح الارض، لا، للسجاجيد والحاجات تانية كتير قوي. بس احنا بقى اللي مش عارفين غير حاجة واحدة بس. المهم بقى فضلت بقى اعمل فيها كده هوت زي ما انتم شايفين، وامرش فيها، الاقي الوساخه بتطلع منها بسرعه وبسرعه جدا، والله العظيم طلعت طين. يمكن الطين ده والحاجات دي كلها انا ما بشوفهاش لما كنت بغسل السجاجيد بالفرشه العاديه. فضلت بقى انا شويه، ولما عجبتنا قوي قلت بقى انا شويه وندى شويه ونطلعها بقى ايه فله. بس كده، وفضلنا نبدل بقى احنا التلاتة، مرة فريدة ومرة انا مرة ندى. على كده رحت ماسكه بقى انا المساحه كده من فريده، ورحت بقى ايه اتعافيت عليها. والصدمه بقى، الصدمه اللي حصلت لي وقفت حالي، المساحه اتكسرت وجزء من المساحه جوه المساحه نفسها. فوقف حالي طبعا لحد بقى ما جوزي راح شال قعد يكسر فيها، لان ما كانتش عايزه تتشال خالص، ماسكه جامد جدا جوه المساحه لغايه ما كسر لي حته الخشبه اللي لازقه جوه. وبعد كده كان عندي عصيان، اساسا انا بشيل عصيان دايما، بتاعه مقشه مثلا، بتاعه مساحه، اي حاجه تكون باظت عندي بشيل على طول العصيان. فعندي منهم كتير بصراحه، والحمد لله نفعتني ونقذتني. المهم بقى ايه صلحت كده المساحة، وابتديت بقى ايه اغسل واكمل غسيل السجادة لغاية ما السجادة بقت زي الفل. شايفين؟ بقت فلة، كل مربع في السجادة بقى زي الفل، ما شاء الله. لا بجد اختراع، عجبني جدا، عجبتني جدا جدا الفكرة دي، وهعتمدها على طول بعد كده في غسل السجاجيد. وكمان سرعت، انا كنت بقعد كتير جدا في السجاد، المرة دي خلصت السجادة بسرعة قوي، ما خدتش مني وقت، وبقت زي الفل.
هبتدي بقى كده ألملم فيها كده. انا كنت خايفة جدا لان الارض كانت بتزحلق قوي، فماشية كده ايه حتة حتة واحدة واحدة كده. بس كده رحت واقفة بقى كده على السجادة وبدوس عليها جامد واعصر المية من عليها عشان لما اجي اشيلها ما تبقاش تقيلة قوي عليا انا وندى. فابتدينا بقى ايه نشيلها واحنا ماشيين بقى على الارض، بصوا محسسين على الارض. الدنيا غرقت خالص لغاية لدرجة ان المية دخلت للمطبخ واوضه النوم. فالدنيا عايزه اقول لكم اني مش هكرر الموضوع ده تاني، ولما اجي اغسل السجاجيد هبقى اغسله في المدخل ان شاء الله، لان موضوع الشقه كده وغسيل السجاجيد في الشقه ده مهلك جدا وبيبهدل الدنيا قوي. فزي ما انتم شايفين كده ابتديت الم الميه كده بالمساحه، وهبتدي بقى ايه احط السجاده التانية اهو شايفين. شلت كده بس مرضتش امسحها قوي، قلت بس اشيل الميه كده عشان نعرف نتحرك، لان فعلا كنا بنتزحلق. ودخلت جوه وانا في الطرقه بتاعه المطبخ رحت واخدالي هدر اتزحلقت، بس الحمد لله ربنا ستر. ابتديت احط كده السجاده التانية اهي. هي ما كانتش وسخه قوي ولا حاجه، بس ايه قلت برضو ايه انضفها بالمره علشان تبقى زي الفل. وانا اصلا ما غسلتهمش غير اخر مره غسلتهم فيها كان في العيد الصغير، العيد اللي قبل ده على طول كنت غاسله السجاجيد، ودي كده تعتبر الغسله التانية بعدها. تمام اهو شايفين والله العظيم سحر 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 بجد المساحه. ما كنتش اعرف ان هي فعلا مفيده جدا لغسيل السجاجيد، ولهلوبه لهلوبه ومريحه. احلى حاجه ان هي مريحه في الحركه بتاعتها. بصوا ما بتعصلكش معايا ولا اي حاجه، ولا بتقف معايا ولا بتتعبني ولا بتهلكني. انا عايزه اقول لكم ان المساحه التانية اللي هي الفرشه، لما باجي اغسل السجاجيد بتعب، مجرد ما بعمل شويه كده بلاقي نفسي خلاص بنهج وتعبت، وبخلي حد من عيالي شويه انا شويه وهم شويه وكده. لكن المره دي بصراحه كان يعني والله لو كنت غسلت السجاجيد كلها لوحدي ما كنتش هتعب، بس هم بقى اللي بيحبوا يساعدوني ويحبوا يقفوا معايا، وهم كمان عايزين يجربوا هي فعلا بتمسح ولا ايه. لقوها فعلا زي الفل، تحفه تحفه بجد. جربوها هتعجبكم جدا، وهتخلص لكم كل حاجة وتنجز لكم بسرعة السجاجيد بتاعتكم. لو عندكم اي سجادة عندكم وسخة جدا هتلاقوها زي الفل. شايفين خدش معايا وقت بصراحة. مسكت كده المساحة وفضلت اعمل فيها كده، قلت لهم لا سيبوني بقى انا ايه الطلعة دي، وفضلت بقى ايه اغسل فيها كده وزي ما انتم شايفين، وبقت معايا فلة وبسرعة جدا. وهبتدي بقى كده ايه الم السجادة، ولميت السجاده كده زي ما انتم شايفين، وبرضو هدوس عليها علشان اصفي الميه منها واعرف اشيلها، لانها يعني لما بتبقى مليانه ميه زي ما انتم شايفين يعني وعارفين بتبقى تقيله جدا، فالواحد ما بيعرفش يشيلها بصراحه. فلازم تدوسوا كده عليها قبل ما تشيلوها علشان تخف كده معاكم وما تبقاش تقيله. وخصوصا كمان ان ايه الارض كلها ميه وصابون وزفلطه، فالواحد بصراحه بيحسس على الخطوه. والحمد لله حصل خير وخلصنا السجاجيد، وابتديت بقى ايه اخش كده بقى ايه على المشاية. خلصت السجادتين بتاعت المستوى اللي فوق واللي تحت، وعندي بقى كوكو الكلبة بتاعتنا عسولة خالص بنموت فيها بجد، حلوة قوي وطيوبة كده وكيوتة خالص، وكمان بتسمع الكلام. فبنحبها قوي. فكل شويه واقفه بتبص علينا من المستوى الاول. انا عندي الريسبشن هنا مستويين، مستوى فوق ومستوى تحت. تمام هي واقفه على المستوى التاني وخايفه تنزل عند الميه والصابون، وعماله تبص علينا. فعماله كل شويه اقول لها اوعي اوعي تنزلي، عارفه لو نزلتي هتتبهدلي. فضلت كده تبص علينا وبرضه هتروح نازله مع انها بتسمع الكلام بس عايزه تنزل وتشوف هو ايه ده. شوفي دلوقتي هتعمل ايه. بس كده. ومسكت كمان المشاية كده اللي هي بتاعت اوضه الاطفال،
وفضلت بقى كده ايه انضف فيها. كانت عايزه اقول لكم انها كانت وسخه جدا جدا جدا، والله العظيم كانت متبهدله بهدله، سواد كده، كلها سواد سواد. عايزه اقول لكم اني مجرد ما غسلتها كده طلع الوساخه اللي فيها كلها بسرعه جدا، ما خدتش معايا وقت، مع اني كنت قلقانه جدا من السجاده ديت، قلت شكلها كده مش هتنضف بسهوله، لقيتها طلعت معايا برضو على طول. اختراع يا جماعه، اختراع، اول مره اجرب الاختراع ده وعجبني جدا، جربوه. اهو كده خلصت، ايه كده خلصت. ابتديت اشيل الميه منها خالص علشان ايه المها. تمام. هي طبعا خفيفه يعني مش تقيله، فهطبقها عادي، بس اهم حاجه عندي ان هي نطفت وبقت زي الفل. جابت لي برضو ميه تاني، فريده بنتي، فقلت ماشي مفيش مشكله. ابتديت بقى امسح فيها تاني، اغسل فيها، وبقت عايزه اقول لكم فله، بقت كانها كده لسه جديده. لميتها كده اهو، اطبقها، هدوس عليها برضو عشان تخف، مع انها اساسا خفيفه، بس يعني خلاص بقى حركه وتعودنا عليها. واخدها بقى كده عشان ايه اشطفها في البانيو في الحمام. تمام. هجيب بقى المشايتين الصغيرين، دي مشاية اللي هي المشاية الشعر دي. انا قلت ممكن ما تبقاش مش هتتغسل معايا في بالمساحة دي، ممكن تكون عايزة فرشة ولا حاجة، فلا عملتها بالمساحة ونطفت برضو معايا عادي جدا. انا كنت قلقانة منها، قلت شكلي كده هغسلها في البانيو وامرشها كده بالايه بالفرشة، بس لا نطفت معايا على طول بالمساحة. شايفين بتتغسل معايا بكل سهولة، والشعر كمان بيعمل رغاوي كده وحلوة. لا بصراحة لا، انا هعتمد المساحة دي كده في كل حاجة، وفي كل السجاجيد وكل انواع السجاجيد. الحمد لله ان بقى ليها شغلانة تانية، مش بس بتمسح لنا الارض وبس. خلاص. بصوا هنا بقى من صدمتي، بصيت كده على الارض وبصيت على الدنيا ولقيت المطبخ عندي غرق، وفضلت ابص كده. بصوا بقول لكم، شايفين الدنيا بقت عامله ازاي؟ توبه توبه، اغسل في الشقه تاني، هغسل بعد كده في مدخل البيت. ابتديت كده الم الايه المشايات. المهم ايه بقى، ان كوكو انتهز فرصه ان احنا دخلنا الحمام ندخل المشايات، راح نازل. شايفين؟ عسل حبيب قلبي. كوكو ده بقى العيش، الادب كله. هتشوفوه معايا بقى في فيديوهات تانية كتير ان شاء الله. ابتديت بقى كده الم الميه، لان الدنيا خلاص باظت باظت باظت، يعني بمعنى باظت يعني. شايفين؟ انا بقول لكم كده يعني، لكن انتوا مش شايفين الدنيا جوه عامله ازاي. المطبخ عندي غرق، اوضه النوم الميه دخلت على اوضه النوم، لان السيراميك عندي مش بيدخل على الحمام على طول، لا بيسرح كده ويدخل على المطبخ ويدخل على اوضه النوم. وشديت الميه كده زي ما انتوا شايفين، وفضلت بقى اشدها كده انا وعيالي لحد ما ايه نضفت الدنيا ومسحتها وبقت زي الفل. اتمنى بقى لو انتي لسه معايا في الفيديو وما اشتركتيش في القناه، اشتركي في القناه واعملي لي لايك وكومنت حلو كده زيك. وكل سنه وانتم طيبين، ويا رب كده دايما في سعاده وصحه وراحه بال. خلاص فاضل يومين على العيد، على الوقفه. انا اليوم ده كان قبل الوقفه بيومين. فاتمنى بقى الفيديو يكون عجبكم، ومتنسونيش في اللايك، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.